Salut tout le monde. Alors, بالنسبة لهاد la vidéo, غنديرو comment résoudre une équation du deuxième degré. Alors, متراجحة من الدرجة الثانية. كما كنعرفوا المعادلات من الدرجة الثانية باش كنلقاو ليهم لي سوليوشن كنحتاجو لو دلتا. alors بالنسبة للمتراجحات سي لا ميم شوز. alors كما شفنا في لا ديرنيير فيديو اللي حلينا فيهم معادلات، حتى هادو كنحتاجو لو دلتا، و ا بارتير ديال الدلتا كنعرفوا شحال من سوليوشن، وعاد كنعرفوا ان طابلو سي غنديرو بالنسبة البي دو اكس. الوغ هنايا عطيتكم ان اكزامبل ديال اكس كاري بلس اكس بلس 1، مي كل مره كنبدل لو سيني سواء اكبر او يساوي، ولا اكبر قطعا، اصغر قطعا، او لا اصغر او يساوي. الوغ باش غنحلو هادي غنحلوها في الاول كمعادله. الوغ اكس كاري زائد اكس زائد واحد تساوي صفر. الوغ كنديرو لا سوليسيون ديالها كمعادله. باش نحلوها كمعادله كنحتاجو لدلتا. الوغ القاعده ديال دلتا هي بي اس 2 ناقص 4 ا سي، يعني نخرجو بعدا ا هي واحد، ب هي واحد، و سي هي واحد. الوغ دلتا بي اس 2 ناقص 4 ا سي، اللي هي دلتا كتساوي ب هي واحد لكل أس 2 ناقص 4 في واحد في سي اللي هي واحد. الوغ دلتا هي واحد أس 2 هي واحد، 4 في واحد هي 4. الوغ واحد ناقص 4 كتساوي ناقص 3. الوغ دلتا هي بوزيتيف و نيجاتيف؟ دلتا سي نيجاتيف، أصغر قطعا من صفر. الوغ واش كاينين دي سوليسيون؟ نو، يا با دو سوليسيون، مي لا كيسيون سي ريزودغ لين ايكواسيون، يعني غنحلو متراجحه. الوغ اين طابلو غنديرو؟ هاد لو طابلو اللي خاص بدلتا نيجاتيف. الوغ لو طابلو كيكون فيه من موان لانفيني جوسكا بلس لانفيني، كلها فيها لو سيني دو ا. الوغ غندير لو طابلو x p de x de moins l'infini jusqu'à plus l'infini. Le tableau كله غيكون فيه le signe de a. a c'est combien? C'est 1. Alors a c'est positif. Alors كله غيكون positif. و maintenant je réponds à la première question. حيت هاد كما كتلاحظوا راه نفس المتراجحه، غير كل مره كنبدل اكبر او يساوي، اكبر قطعا، اصغر قطعا، اصغر او يساوي. بحال غنديروا 4 اكزامبل. الوغ في الحاله الاولى غنحلها كمعادله بحال بالنسبه لهم هما 4. تاني حاجه هي غنديروا لو طابلو سين. ثالث حاجه غنحلوها على حساب شنو عطاونا. لا كيسيون اكبر او يساوي صفر، يعني بوزيتيف او ايغال ا زيرو. بالنسبه للبوزيتيف عندنا لو سيني بلس كاين من موان لانفيني جوسكا بلس لانفيني، اي زيرو ما كاينش. الوغ غتكون هي موان لانفيني جوسكا بلس لانفيني. فوالا. الوغ بالنسبه للبوزيتيف ستريكتومون، الوغ بوزيتيف ستريكتومون سوف لو زيرو، وعندنا من موان لانفيني حتى لبلس لانفيني بي دو اكس اي توجور بوزيتيف ستريكتومون. الوغ غيبقى نفس لونسومبل دو سوليسيون اللي هو من موان لانفيني جوسكا بلس لانفيني، اللي نقدروا باش نرمزوا ليه عاوتاني ب ار. لا تروازيام شوز هي فوقاش سي نيجاتيف. الوغ عندنا واش عندنا هنا ان موان؟ نو، ما عندناش لو موان. الوغ سي جامي نيجاتيف. الوغ اس ايغال ا لونسومبل فيد. اخر وحده نيجاتيف او نول. ما كاينش كاع لو موان، الوغ ماشي نيجاتيف، وما كاينش نول. الوغ عاوتاني اس ايغال ا لونسومبل فيد. اي فوالا، هنا خدمنا ان اكزامبل ملي كيكون دلتا اي نيجاتيف. maintenant je passe à un exemple اللي يقدر يكون فيه دلتا اي نول. par exemple x carré plus 4x plus 4. alors غنعاودوها وغنديرو مرة أكبر أو يساوي زيرو، مرة أكبر قطعا، مرة أصغر أو يساوي زيرو، ومرة أصغر قطعا من صفر. ألوغ حتى هي نفس الحاجة. أول حاجة كنحلوها كمعادلة. ألوغ إكس كاري بلس 4x بلس 4 إيغال أ زيرو. ألوغ ملي كنحلوها كمعادلة كنحتاجو في هاد الحالة هي واحد، ب هي 4، و سي هي 4. ألوغ دلتا سي b carré moins 4ac. alors دلتا هي 4 لكل أس 2 ناقص 4 فوا a هي 1 فوا c هي 4. alors دلتا كتساوي 4 لكل أس 2 هي 16
ناقص 4 في 1 4 في 4 16 و 16 ناقص 16 كيساوي صفر. الوغ ملي كيكون دلتا كيساوي صفر اون سوليسيون دوبلي. الوغ بالنسبه ليكواسيون كتكون عندها اون سوليسيون. الوغ غنحسب لا سوليسيون كتكون هي x 0 égale 1 moins b sur 2a moins b sur 2a. Alors moins b c'est 4 sur 2 fois a. a c'est 1 اللي هي moins 4 sur 2 اللي هي moins 2. Alors la solution c'est moins 2. Mais السؤال ماشي هو la solution de l'équation mais l'inéquation المتراجحة. Alors باش نحل المتراجحات غنختار un tableau. Alors le tableau اللي غنختار هو le deuxième حيت هو اللي خاص بدلتا égale à 0. فهاد لو tableau كيكون هنا signe de a après la solution و avant la solution حتى هي كيكون فيها لو signe de a. Alors ما ديروش عندكم باش غتلفوه مع طابلو سيني ديال ايكواسيون ولا انيكواسيون دو بروميير دوغري ديال من الدرجه الاولى كيكون هنا سين دو ا وعاد سين دو موان ا. فهذا فيهم بجوج كيكون لو سين دو ا. الوغ غندير لو طابلو. الوغ عندي x من moins l'infini jusqu'à plus l'infini. La solution c'est moins 2 وهنا غنسميوها مثلا p de x. كل مره شنو نسميوها ولا نسميوها لينيكواسيون نسميها i. alors i de x. alors قلنا هنايا غنديرو لو سين دو ا وحتى هنا غنديرو لو سين دو ا فيهم بجوج غنديرو لو سين دو ا. ا اي بوزيتيف حيت كيساوي واحد. alors غنديرو بلس ودابا غنعطيكم لا سوليوشن ديال كل من الحالات اللي درنا. alors الحالة الأولى اللي عطيتكم هي أكبر أو يساوي صفر. أكبر أو يساوي صفر. alors هنا سي بوزيتيف أكبر من صفر. هنا يساوي صفر. هنا أكبر أو يساوي صفر. alors فهادشي كامل أكبر أو يساوي صفر يعني من moins l'infini jusqu'à plus l'infini. alors de moins l'infini jusqu'à plus l'infini اللي هي بطريقة أخرى كنسميوها r. alors تاني إنيكواسيون هي أكبر قطعا من صفر. أكبر قطعا من صفر هي تكون جوست بوزيتيف ما تكونش كتساوي صفر. الوغ عندنا بوزيتيف من موان انفيني حتى لموان دو ولكن موان دو كيساوي صفر. الوغ شنو غنكتبو ان انترفال اوفير. الوغ ناقص جوج غنديرها اوفير وعاوتاني من موان دو حتى لبلوس لانفيني حتى هي اي بوزيتيف جوست موان دو اللي غتخرج. الوغ غيكون الانترفال من موان انفيني jusqu'à moins 2 ouvert union moins 2 ouvert jusqu'à plus l'infini. علاش ما درناش r كامله؟ حيت بغيناه ستريكتومون بوزيتيف وفي ناقص جوج كيساوي صفر. حنا بغينا اكبر قطعا من صفر. الوغ ناقص جوج حيدناها. الوغ حيدناها من هنا وحيدناها من هنا. اوكي. الوغ troisième exemple c'est inférieur ou égal à 0. اصغر او يساوي صفر. الوغ اصغر هي نيجاتيف يساوي صفر. ناقص جوج كتساوي صفر ولكن نيجاتيف ما كايناش. الوغ عندنا غير يساوي صفر اللي هي ناقص جوج. اما اصغر ما كايناش. الوغ لا سوليسيون هو لو نومبر موان 2. الوغ بالنسبه لاخر حاجه هي اصغر قطعا من صفر يعني ما تكونش كتساوي صفر تكون جوست نيجاتيف. على حساب هاد لو طابلو كنلقاوها غير بوزيتيف ما كاينش كاع لو نيجاتيف. الوغ سي لونسومبل فيد. اي فوالا هذا هو الدوزيام exemple ديال دلتا égal à 0. غندير لكم ان troisième exemple ديال دلتا يكون بوزيتيف. alors exemple مثلا x au carré plus 3x moins 4 وعاوتاني غنعاودو هاد l'exemple 3 fois وكل مرة غنبدل. alors مرة أكبر أو يساوي صفر مرة أكبر قطعا من صفر أصغر أو يساوي صفر وأصغر قطعا من صفر. الوغ عاوتاني غنحلوها كمعادله يعني x كاري بلس 3x موان 4 ايكال 0. الوغ دلتا كيساوي نو افون دلتا نحسب ا هي واحد و بي سي 3 و سي سي موان 4. الوغ دلتا بي كاري موان 4 ا سي غنعوض بي بار 3. الوغ 3 كاري موان 4 فوا ا اللي هي واحد فوا سي اللي هي موان 4. Alors 3 carré c'est 9. 4 fois 1 c'est 4. 4 fois 4 c'est 16.
moins moins c'est plus. Alors plus 16. 9 plus 16 هي 25. Alors delta كي داير positif. ملي كيكون delta positif شحال من solution كيكونوا عندنا deux solutions distinctes اللي هما moins b moins racine delta sur 2a et moins b plus racine delta sur 2a. Alors نحسبوهم هنا x1 هي moins b moins racine delta sur 2 fois a اللي هي moins b c'est 3 moins racine 25 sur 2 fois a. في هاد الحالة سي واحد اللي هي ناقص 3 ناقص 5 على جوج هي ناقص 8 على جوج اللي هي ناقص 4. Alors la première solution c'est moins 4. Maintenant la deuxième solution x2 moins b plus racine delta sur 2a اللي هي moins 3 plus racine 25 sur 2 fois 1 اللي هي moins 3 plus 5 sur 2 اللي هي 2 sur 2 هي 1. Alors عندنا deux solutions 1 et moins 4 mais حنايا la question c'est résoudre l'inéquation يعني المتراجحة. Alors غنحتاج ندير le tableau de signe. Alors le tableau de signe اللي خاص بدلتا بوزيتيف هو هذا اللي كنديرو فيه signe de a وبين les deux solutions كندير signe de moins a و après كندير signe de a. Alors غنرسم le tableau. Alors de moins l'infini jusqu'à plus l'infini x ونسميها i de x عاوتاني ولا i3 de x une équation troisième. Alors on a deux solutions moins 4 et 1. غندير من la plus petite la plus grande. Alors moins 4 وعاد غنبقى غادا بلordre. Alors 0 0. Alors قلنا بين les deux solutions كندير le signe de moins a وبرات les deux solutions كندير le signe de a. Alors في هاد الحالة شنو كيساوي واحد. alors هنايا بين لي دو سوليسيون غندير لو موان العكس ديال لو سين دو ا وهنا لو سين دو ا لو سين دو ا اي فوالا صايبط لو طابلو. ودابا غنجاوب على كل اكزامبل من هاد لي زيكزامبل. alors اول واحد اكبر او يساوي صفر يعني بوزيتيف و ايغال ا زيرو. alors اس ديالها شنو غتكون بوزيتيف هي من موان لانفيني ل موان 4 و 1 بلس لانفيني هنا فين كاين لو بلس. alors ou égal à 0 يعني الحالات اللي فيهم 0 نقدر باش غنديرهم fermé. alors de moins l'infini jusqu'à moins 4 fermé على ود او يساوي صفر union de 1 fermé حتى هو jusqu'à plus l'infini. et voilà. alors S la deuxième هي قلنا اصغر هي اكبر قطعا من صفر يعني strictement positif غير تكون غير positif. اما l'égalité de 0 non. alors moins 4 و 1 غيكونوا خارجين في هذه الحاله. alors غتكون بحال لا بروميير juste moins 4 غنديرو ouvert و ouvert في 1 حتى هو jusqu'à plus l'infini. après troisième exemple il عطيناكم négatif ou égal à 0. négatif اصغر او يساوي 0 ولا inférieur ou égal à 0 يعني يكون نيجاتيف ويقدر يكون كيساوي 0. alors النيجاتيف عندي هنا alors من moins 4 حتى ل 1 égal à 0 يعني غندخل moins 4 وغندخل 1 و strictement غنخرجهم بجوج. alors voilà اصغر او يساوي 0 غندير من ناقص 4 حتى ل 1. اما في اصغر قطعا غندير ناقص 4 خارجه و1 خارج. alors voilà هذا هو الدرس ديال لي زينيكواسيون. وكما كنعرفوا اول حاجه كنحلوها كوم اون ايكواسيون ما كنديروش اس حتى كنديروا لو طابلو عاد كنديروا على حساب شنو عطاونا هاد لينيكواسيون واش فيها اكبر قطعا ولا اكبر او يساوي ولا اصغر قطعا ولا اصغر او يساوي. الوغ هاد الدرس مهم بزاف حيت غيعاوننا باش نصايبوا الدومين دو ديفينيسيون. اوكي الوغ في لا دوزيام فيديو غندير لكم ان سيستيم كيفاش نحلوه وابخي غندير لكم الدومين دو ديفينيسيون. ولا ما فهمتوش شي حاجه في لو دومين دو ديفينيسيون عرفوا بان عندكم باقي عندكم ان بروبليم في لي زينيكواسيون ولا في لي زيكواسيون. الوغ عاودوا تفرجوا في هاد لي فيديو. اوكي ا توت.